أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين والقرآن الحكيم والقرآن الحكيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم على صراط مستقيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.